ليش مين بيحب حدا بهالايام؟ كله بيمثل على بعضه. نحن عم بنحكي حقيقة ولا بنحكي حواليا؟ صارت الدنيا كلها مفتوحة على بعضها، خلصنا. ال make up وهول الاخبار كلهم لشو؟ يعني خلينا نشيل.